كل الود بكل الحب نتواصل وتتواصل جولاتنا. وقبل ما نبداو الجولة متاعنا باش نقول لكم اللي انا في حي الاسكان في بن عروس، donc لهنا هي السوق البلدية، وباش نبداو من برا احنا لانه قاعدين نشوفوا اسبوع كامل. وقبل ما نبدا الجولة متاعي مرة اخرى خليني نقول ان شاء الله بداية اسبوع نشيطه موفقة للجميع في يوم 28 اكتوبر. على كل باش نبدا من هنا لانه هذا ديما عنده promotion. احنا نعرفوا اللي الاسبوع اللي فات الكل كنا نشوف في الدجاج يخدم في كل بلايص تقريبا ما بين 7390 و 7490. خلينا نشوفوا لهنا شنو هي احواله الساعة، بما انه تعودنا المحل هذا ديما فيه promotion. خلينا نشوفوا. اهلا بك. خلينا نشوفوا ثم promotion اليوم ولا ما ثماش. معلم، ثم promotion في الدجاج كالعادة؟ نحن ديما promotion لهنا. قداه اليوم سمو الدجاج قبل ما نوصل؟ 6900. بلا احنا قلنا راهو المعدل نتاعو قاعد يخدم ما بين 7390 و 7490. خلينا ناخذوا الشيء هذا، خلينا البلاكه يا ولدي. هاي انا ماشيين لها، انا ماشيين لاخر الفيترينا غاديكا. وخليني نقول لكم حاجة، راهو معناتها هذا السوم الحقيقي، لاني قبل ما نجي لهنا بعثت شكون عمل طله باش يشوف لي سوم الدجاج، باش نبدا واضحين، باش اذا كان ثم تغيير في السوم ولا ثم بلاكه تبدلت نحكيو عليها. تو ديما هذا مرفق هكاك بر normalement 6000. غالي غالي، الدنيا غالية غالية مش normal، غالية بالقدا غالية. كيفاش؟ خير من برشا حوانت اخرين، خير من برشا حوانت اخرين. حاجة surtout النظافة، surtout النظافة. اهلا يا حاجة، ومحلاه السفساري يا حاجة، اجا بحذانا خلينا شو محلاه السفساري هكا واللحمة والدنيا الزمنية. اما ذا ناقصك الخامة نتاع ناس بكري. خلص انت خلطت عليها؟ خلطت عليها الخامة هكا، خلطت عليها تبارك الله. مشني صغيرة، مشني صغيرة. اي ما شاء الله، ربي يطول عمرك في الخير. خضرة غالية. انا باش ندخل نشوفوها، ان شاء الله تونس تمشي على خير، هذا اللي بيه الفائدة. خلينا هنا باش ندخلوا نشوفوا الخضرة كيفاش. مازال غالي غالي فوق مسلط تبارك الله، فوق الطاقة نجموا نقضيو بصراحة، ناكلوا خبز وماء وخير. يا رسول الله، يا رسول الله. غالية قالت، ياسر غالي، ياسر غادي من ياسر غادي غادي، ما خليتونا شيء، ما خليتونا شيء. ولا غالي واحد هاكل بصل ما شربت. دقيقة بالله خليه ياخذها. الحار ب 2800 وذا ب 2200. هاوكا ولد القمرة. الطماطم ب 1480. اما نبدل البلاك. المسكي ب 2200، هذه 580، هذيك التعريفه نتاعها اللي عملتها وزارة التجارة. يعطيهم الصحة. على كل خلينا ناخذ panneau على خلينا نشوفوا الغلة لهنا ساعة. التفاح مبدله البلاك باهي. الرومان 1900. ايواش اهلا بك. الدقله قداش سومها؟ 8000. خلينا يجي حسن، خلينا نسالوها زقوقو. ال grimace هذه فيها برشا. وينو زقوقو؟ زقوقو خويا ما جبناش. ليش؟ خاطرو غالي شوية. والله قداش يخدم بالله توا؟ ما يسالش خلي الناس تسمع. والله بالنسبة لتوا حاليا ما عنديش سوم محدد. يعطيك الصحة. هاني انا باش نقول اللي هو قاعد يخدم ب 31 دينار و 29 دينار، فكل هذاك علاش هربنا. كيفاش؟ قاطع الغلاية تعيش بالكدا. اكيد اكيد اكيد. ان شاء الله هي تكون هذه عقلية مش حاجة ظرفيه يعني نمشيو فيها احنا، مش هكا سي حسان. مرة اخرى سي حسان هو اللي امن لكم في هالصور هذيا. 15% بالله البصل الصيفي. ما تو نشوفوا البصل الربعي هاكا غاديك باش يطيح عليه تويك باش نكملوا بالله. فك الدجاج احنا تعرف النهار اثنين ومثلا بالله ما يسالش زعما نمشيو غادي نشوفوا ثم زقوقو ولا، ومن بعد نكملوا في الدجاج. شنو رايك انت؟ برا نمشي واي ما يسالش، راهو احنا ال cadreur هو اللي يسير، هو المخرج نتاع الحصة هذيا. معناها سي حسان قال لي نمشيو، هانا ماشيين احنا باش نشوفوا لهنا شيء. يظهر لي ما ثماش، يظهر لي ما ثماش. السلام عليكم. الله المستعان. سلامة حاجة. هاي ساعة أنا جاي باش نسأل على زقوقة، ما أنت قول لي عصيدة عربي ولا زقوقو؟ عربي الناس الكل باش تعمل سنة مقطوع زقوقو، وين زقوقو؟ ولا هذا ما عندوش زقوقو حاج، ما تماش، مشينا حتى للسوق ما تماش. زقوقو لا. هاي الحاجة قالت لك عصيدة عربي. أحسن حاجة. أحسن حاجة. إن شاء الله ربي يوافق. إن شاء الله كل عام وأنتم بخير يا ربي. وتونس بخير. رد بالك هكا الدرجة باش نكملوا فك الدجاج بالله غاديك سيد المخرج معناها. خليني هاني أنا شوية لتحت توفيق. السلام عليكم. الله المستعان. كيف نفس السعر هكا 6900. وين الحوات نتاعك مش مسكر هذا؟ الحوات اليوم حد ما سوق. اليوم باهي باهي. السلام. الله يعينك. الاسكالوب قداش؟ 11 دينار و400 مليم. donc خلينا نصوروا الحوات اللي مسكر بالله غاديك على خاطر مستانس نلقاو عنده هكايا كعيبات حوت. واحنا هكايا باش نكونوا كملنا جولتنا بالنسبة لليوم الاثنين، تسوق وتذوق في السوق البلدية في حي الاسكان في بن عروس. نتقابلوا غدوه باذن الله في موعد متجدد، وفي الاثناء ديما نقول انا ان شاء الله ربي يجريها على السلاح. الى اللقاء.